حبيبي بدون شطل. بدون جطل. شلون؟ هيك قصها بيدك وكلها. يابا مو كلها. يلا يلا. تمن ومرقه. لا لا، كلها كلها كلها. هو هيك. ها. هاي ما يفيد. اكمش اكمش. واحد يريد ياكل كنافه مو سكينة وشطل. مو سنوني. يا سنونك بيش مسويها؟ اكلها. صور صور دجاج يضحكون عليها. عوب القدر. عوب الاثنين. اي هيج حيل حيل مال سمك. يلا حبيبي. يلا افتح. هاي اكلة الكنافة الجديدة. دعت. شكرا. شكرا حبيبي شكرا. بعينك وصلت عيني. عيدها بعد؟ لا عمي لا. بطل. تريد واحد يسألك يقول شنو ال relax؟ relax هذا. يعني اكلة الكنافة بالي. يلا شكرا شكرا بلد ايرانو.